Des conditions de vie déplorables pour les habitants de Sidi Moumen, une pauvreté qui affecte la société marocaine dans son ensemble. Nous sommes à 13 km à l'est de Casablanca et ici le plus inquiétant pour ces habitants, ce n'est pas l'extrême précarité dans laquelle ils vivent, mais plutôt la remontée des eaux qui représente une véritable menace pour ces familles. كان في الاول كانوا حفاره كيدير بنادم حفره وكيدير فيها المجاري ديالو وسميتو، ولكن من بعد تفرضوا عباد الله وداروا قادوس كبير ديز من هنا ومشى خرج الواد الكبير اللي ليه، ولكن من بعد دار المدرسه سدوا على داك الهونكات اللي تما كاين وهذوك القوادس وهذاك دابا يبقى بنادم ينفس الماء ما كاينش من ينفس، تمشيو راه المدرسه كتلقى عاوتاني حاجه اخرى تما كاين التراب وداك الشيء ديال الغلايق وما كاينش اللي يديه في هذاك الشيء. وبنادم راك شتي التكرفيصه اللي كاينه هنا، الناس مشات ليها فراشها وحوايجها والارض دابا اللي ساكنين فيها هابطه على البلايص اخرين، فهمتي؟ الفراش اللي كله مشى بقى على القطعان هو اللي بقى. ديك المضارب وديك سميتو بونجات مساند هذا جاي تيقول لك سير سير، يقول لهم جا سميتو المقدام ولقيت داك الشيء واحد القيد خارج كون جاي يدخل ثالث اثنين هذاك ثلاث جوان ديالو قال لك سي ثالث اثنين عاد باش غيجي القيد. Les manifestations se succèdent et touchent plusieurs secteurs et régions du Maroc, notamment le secteur de l'enseignement. Les chômeurs, livrés à eux-mêmes et sans avenir, ont décidé d'intensifier leur combat contre un gouvernement qu'ils jugent responsable de cette situation dégradante. هذا هو الجواب ديالنا بصريح العبارات، الجواب ديال المعطلين، الجواب ديال الكادحين، الجواب ديال العمال العربيين، الجواب ديال الناس اللي مساكن بدون سكن. يعني رساله واضحه لابناء الشعب المغربي اللي عندهم امل في هذا خنوش، راه ما كاينش امل، راه ما كاينش امل في الحكومه، ما كاينش امل في شي برلمان، ما كاينش امل في شي منتخب، ما كاينش امل في حتى شي واحد. كيفاش هذا خنوش غير هاد جوج الناس ما قدرش يقضي لهم غرض، واحد جوج قيوش ديال المعطلين سمحوا لي بين قوسين، وجوج الناس ما لقاو لهم جوج مترو، وجوج الناس ما لقاوش فين يخدموهم، كيفاش انه يلقى لنا الحلول للمغرب كامل؟ واش انا قريت وتعذبت وضربت تمر وانا بنتي بنت واحده من الشعب اللي هو ما عنده والو، قرينا اللي زعما شي حاجه بسيطه، يعني قرينا في الشتاء في البرد وصلنا للميكا ضربوا الكيلومترات المدرسه، كنا كنضربوا 7 كيلومتر باش تمشي تقرا في المدرسه وترجع، فانت كونت ما نلقاش خدمه في هذه البلاد. الشيخه احسن مني، راقصه احسن مني. Même inquiétude et désarroi à Agadir, où les Marocains ainsi que plusieurs instances politiques, syndicales et de défense des droits de l'homme ont organisé des manifestations pour dénoncer leur situation socio-économique désastreuse.